ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده كده في جولة جميلة في المنشية، وجايبة لكم بقى مهرجان للعروض، أي حاجة بجنيه وأي حاجة باتنين جنيه. هنشوف الأول المكان فين. احنا بصوا احنا هنا اهو، ادي كده جايبة لكم المكان من الأول. احنا كده ادي تمثال محمد علي اهو، ادي كده احنا قدام التمثال على طول، وهنمشي كده اهو. حلويات مفتوحة بقى، أول شارع السبع بنات، شايفين؟ ادي اهو، ادي كده عند سدناوي، ادي سدناوي اهو، وهو على اول شارع السبع بنات عند المحكمة. شايفين هو الفرش اللي هناك ده اهو؟ يلا بينا بقى نروح نشوف الحاجات اللي عنده ونبتدي كده بسم الله. وادي كده الفرش اهو اللي في الوش ده، يلا بينا نعدي ونشوف عنده ايه وعروضه الجميلة اللي قلت لكم عليها. في مهرجان اي حاجة بجنيه، اي حاجه بجنيه. شايفين كل الفرش ده اي حاجه فيه بجنيه، هوريها لكم. والفرش اللي هناك اي حاجه فيه باتنين جنيه. طب نبتدي كده بسم الله مع بعض الاول. معانا كده الاستاذ مدحت، طلعك عادي اهو. معانا كده الاستاذ مدحت اهو، منورنا، هو صاحب الفرش كله، ربنا يزيد ويبارك. اول حاجه كده اهو، شايفين اي حاجه من هنا كده سلك معين بجنيه، اللي يفهم من هنا اي حاجه بجنيه. دوت زي ما احنا شايفين بأشكالها، دوت بندانات، عايز اوريكم كمان شكل البندانات. بصوا شايفين دي اشكال البندانات كلها، بندانات الشعر من قدام، اي بندانه بجنيه. شايفين اي توكه من هنا بجنيه، اي توكه من التوق دي بجنيه، اي فرشه من ورا كده، اي حاجه شايفينها هنا على الفرش بجنيه. ادي كده اي نوع مشط برضه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، شايفين برضه طبق الشعر دي كده بجنيه، النشاط الرفيعة دي برضه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. عربيات الاطفال الصغيره دي اللي كنا بنلعب بيها زمان، العربيه بجنيه، اللعبه بجنيه كمان يا جماعه، اللعبه بجنيه. قلب قلب قلب، اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، لقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. قلب قلب قلب، اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، لقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. قلب قلب قلب، اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. فوانيس الميداليه دي، قلب قلب قلب، اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. شايفين الميداليات دي بالاسامي، عندي اسامي كتيره اهي، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. في السجده، قلب قلب قلب، اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. ده كيس كده بجنيه، قلب قلب قلب، اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك. قلب اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. هي بس قلب اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه. كوتشينه اهي، كامله بجنيه، كوتشينه كامله بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، ده السويت اهو، بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. ال بتاعت الودن دي اللي هي قطن الودن دي، واحده بجنيه برضه. نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه خيط، اي زي ما اتفقنا اي حاجه بجنيه. خيط ده كده اللي بتاعت البطاقه، جلدة البطاقه بجنيه. هنا جه مرصاص، الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه جوه حاجات المدرسه برضه، البريه. قلب قلب اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. قلب قلب قلب، اي حاجه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ، نقي بايدك اي حاجه بجنيه. الله ينور على صاحبها يا استاذ، بجنيه بجنيه بجنيه، اي حاجه بجنيه يا استاذ. الصغيره دي برده كده،
الكيس بجنيه؟ أي حاجة بجنيه، أي حاجة بجنيه يا أستاذ. لقي بإيدك أي حاجة بجنيه. الله يحول على صاحبها يا أستاذ. بجنيه بجنيه بجنيه، أي حاجة بجنيه يا أستاذ. نيجي بقى هنا كده بسم الله، ده الفرش اللي هو أي حاجة بقى باتنين جنيه مش بجنيه. ده كده أجي ده كده اللي هو بتاع ال اه ما انا عارف، ما انا بقول ده الفرش ده باتنين جنيه. دي توك مجموعات؟ اه جيب التوكه برضو. اه التوكه الواحده باتنين جنيه. والاستك دي بقى الواحده ولا الاثنين باتنين؟ كده بص حضرتك دي كده اه كده باتنين جنيه، دي كده اهي باتنين جنيه، دي كده كلها باتنين جنيه صح كده؟ في بقى اشكال وانواع. ده فيها كم واحده؟ بص حضرتك دي فيها حوالي اربعه. هنا السلك ده الاكبر من اللي هناك صح؟ اه اكبر من ده جنيه. اكبر من اللي هناك ده اللي هناك كان بجنيه، ده باتنين جنيه. ودي الابر خياطه برضو، ابر خياطه كامله. بصوا باشكالها كلها واحجامها كلها. شطر في الرجل ده اللي هو السفر شديد، ده باتنين جنيه. ده انضف شويه من اللي هناك، ده انضف من اللي هناك يعني اللي هناك بجنيه، ده باتنين. اه النوعيه اللي هناك دي مقالم جراب الريموت والجراب الريموت، ده الجراب بتاع الريموت. مشط هنا كده كبيره حزازات خلصت؟ لا في حزازات، تعالي عايزه ايه؟ عايزه نقم، تعالى كده برضو اهو اساتك. بس البنز بتاعت الشعر في المزوره دي بتاعت الخيار برضو، دي مزوره الخيار دي ب2 جنيه برضو. اه وده بابيس الطرح ب2 جنيه علب. انا مش عايز اقول لك انا جايبها بكام. ما هلا في اسعار غريبه انا بسمعها. ما انا بقول وده ايه ده؟ ده ملقاط ده؟ ده باتنين جنيه برضه. وهنا المقوار ده كده باتنين جنيه، شايفين بص كبير ازاي؟ دي توك الطرح، ده مبيس الطرح. هنا كده اللي هي الشمع بتاع المسدس كده باتنين جنيه برضه. دي بقى استور البرانيت جميله، دي ب2 جنيه برضو. بصوا اشكالها جميله ازاي. الخله دي رفيعه ب2 جنيه. فرش الاسنان ده امير، ده امير ده برضو الواحد ب2 جنيه ان شاء الله. وادي ميداليات مبرد ضوافر ورا برضو. برضو بتاع الجدان دي برضو. دي كبيره على هناك صح؟ دي كبيرة عن اللي هناك بتاعت ركن الودان، ده كبير عن اللي هناك. اللي هناك كان بجنيه، ده باتنين. وعند عندنا برضو اللي هو حجر اهو الصالات الواحدة ب2 جنيه اهي. هنا بقى المساطر دي اللي ما بتتكسرش، الواحدة برضو ب2 جنيه مش كده؟ مش دي اللي ما بتتكسرش صح؟ اللي ما جاب مفكات صغيرة اهي، يعني جميع المستلزمات البيت بصراحة. صلاة الأطفال اهي الواحدة ب2 جنيه. مش عايزة أقول لكم أنا جايباها السجدة بكام. المضرب بتاع الدبان ده برضو ب2 جنيه، بصوا كبير ازاي. كده بقى ننهي جولتنا مع الحاجات الجميلة دي اللي مش بسعر خالص. وهنا في قبل ما ننهي الجولة اهو في مرايات كمان اهي، هناك اهي المراية ب2 جنيه. عايزة قبل ما اختم بس اوريكم الافتكاسة دي برضو، ده ب2 جنيه اللي هو مقوار البطاطس، شايفينه؟ ده برضو كده ب2 جنيه. ده كده كام واحد؟ ده كده ثلاثة، ده شايفينه؟ ب2 جنيه برضو. طبعا حاجات كتيره قوي، جرابات الريموت اهي وكله، ودبابيس الطرحه، كل حاجه كده موجوده. اتمنى بقى الفيديو يعجبكم، واسيبكم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.